تخيلي روحك تخدمي مع زوج بنات، واحدة فيهم جامي تقول لا، تعتذر على أي حاجة، وممكن تكون تعبانة تخدم أي خدمة يمدها لها المدير، ودفوة تبقى بعد الدوام. والثانية جامي تقول إيه على حاجة ما هيش قبلتها، وتعرف حدودها ودايرة قيمة لوقتها، وما تقبلش بأقل من وجه تسحق. في رأيك شكون هي اللي راح يحترموها أكثر؟ سلام حبوباتي، جمعتكم مباركة، إن شاء الله تكونوا لاباس. توحشتكم من الفيديو اللي فات، واليوم جبت لكم موضوع عميق شوية بصح مهم، وكون تطبقيه تتبدل حياتك 100%. وهو قانون من قوانين الحياة اللي لازم تعرفيهم، واللي ديته من كتاب 48 قانون للقوة أو للسطوة. الكتاب هذا مفيد جدا، ويوري لك كيفاش الناس يتلاعبوا وكيفاش يعرفوا يخبوا نواياهم. ما نحن نقروه باش نقدروا نحموا رواحنا من النوع هذا من الناس. القانون هذا يحكي على القيمة الداخلية تاعك، كيفاش تقدري تبرزيها بلا ما تكوني مغرورة ولا متكبرة. بالعكس، راح تكوني إنسانة واعية وسوية، وتعرفي كيفاش تتعاملي مع روحك، وتجبري الناس انهم يتعاملوا معاك كيما انتي تحبي. في رأيك هل الناس يعاملوك حسب انتي وش راكي تشوفي روحك، ولا وش يشوفوا منك؟ هل الناس تقرأ وش كاين في قلبك، ولا تعرف نيتك، ولا تقدر تحس بقيمتك الداخلية؟ الجواب لا. الناس تشوف غير كيفاش تهدري انتي على روحك، وكيفاش تتعاملي معاها ومع الناس اللي حولك. يعني ببساطة الناس يعاملوك حسب الإشارات اللي انتي تمديها. إذا كنتي تعتذري على أي حاجة، ولا تقلي من نفسك ورأيك وتشوفي الناس الكل أهم منك، ولا تبرري تصرفاتك بطريقة مبالغ فيها، جامي راح يمدولك القيمة اللي تتمنيها لنفسك. وهنا لازم تعرفي كيفاش تتصرفي كملكة، ومشي معناها أبدا من الناحية المادية. ما لازم تعرفي قيمتك وتحترمي وقتك، وما تسمحيش بالإهانة، وما تستهلكيش روحك على جال أي واحد ولا أي حاجة. وبيان سور ما تحكيش على كل تفاصيل حياتك للناس، بالعكس، ساعات الغموض يخليك تبقي ديما عزيزة، وواحد ما يقدر يكتشف نقاط ضعفك. والأهم، عمرك ما تخافي انك تخسري ناس كانوا يحبوا الجانب بتاعك الضعيف أكثر من الجانب اللي عاطي قيمة لروحه، لأنهم نفسهم الناس اللي يحبوا يشوفوا الضعف وقلة حيلتك. ناس كيما هذو ما يستاهلوش يكونوا في حياتك. ودرك نفوتوا لتطبيق القانون. باش تطبقي القانون هذا لازم تتبعي خطوات تبدي بيهم من اليوم. أول حاجة، نقصي الكلام تاعك ونقصي الشرح. الكلام ياسر يخليك تبقي تبرري وتهدري على تفاصيل واحد ما لازم يعرفهم غيرك. ثاني حاجة، وقفتك. أبقي الدربي ديما على وقفتك حتى كي تكوني وحدك. لازم يكون ظهرك مستقيم وكتافك ديما مفرودة، لأنه حركات جسمك تعطي لعقلك ثقة مهما كانت اعتقاداتك، وتبدأ تتبدل وجهة نظرك عن قيمتك الداخلية قدام روحك وحتى قدام الناس. ثالث حاجة، ديما حطي حدود مع أي إنسان، وما تقبليش بحاجة فوق طاقتك. القانون هذا تقدري تطبقيه على كل العلاقات، سواء في العائلة ولا العمل أو شريك الحياة. وهنا لازم نحكو شوية على الفرق بين الثقة اللي لازم تكون عندك، والغرور اللي ما عنده حتى علاقة بالانطباع اللي تخليه عند الناس لو كان تعرفي صح قيمتك. كي تكون عندك ثقة في النفس عالية، راح تكوني أكثر هدوء وبساطة واحترام، عكس الغرور اللي راح يحوطك ديما بطاقة سلبية تخرج على شكل صوت عالي ومحاولة دائمة لإثبات النفس. وأكيد راح تقارني روحك ديما بالناس، وجامي راح تكوني مرتاحة. وفي الآخر حبيت نحكي على سوجة هذا لأنه في مجتمعنا
تربوا البنات على كلمة اسكتي واصبري واتحملي. بصح لازم نعرفوا انه المبالغة في انك تحقري روحك راح تخليك بلا قيمة، والحدود راح تخليك ديما قوية وعزيزة. وذرك اكتبي لي في تعليق انتي من اي نوع. الحاجة هذه راح تخليك تحطي ايدك على المشكلة وتبدي تعالجيها قبل ما تكبر وتخليك انسانة ما كيش حابة تكونيها. وهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون فدتكم حتى بحاجة صغيرة. تهلوا لي في رواحكم ياسر ياسر ياسر، وبيزو.